لا لا لا، امور طيبة، امور طيبة. السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، واليوم رجعنا لكم مرة ثانية في لعبة The Conjuring. بصراحة اقول لكم من الحين انا ما ابغى العب هذه اللعبة ابدا، لعبة يعني تجيب لي وسواس. اللي ما شاف الحلقة الاولاني يروح يشوفها، بصراحة حقق لغاية فوق 600 views ولله الحمد. فخلونا ما نتكلم واجد، نصير نكمل اللعبة. شباب اذا جاني اكثر عن 3 نسقات انا اوقف اللعبة، اقول لكم من توا. يعني صح اني ما اخاف، لكن عاد ما كذاك. ايوه طبعا هنا وصلنا فضل الحروز. Okay سترك يا رب. ايوه طيب. بالنسبة للناس اللي جالسين يقولوا إنه الرؤية غير واضحة، هو لأني أنا ما أشوف أصلا. Okay، فأنا وحدي ما أشوف، يعني ظلام في بعض الأحيان. فخلونا ما نتكلم واجد. حصل مفتاح شباب. أوه حصل مفتاح. Okay حلو. شباب والله ما امزح، سمعت صوت. مفتاح شباب، مفتاح. هات المفتاح، هات المفتاح يلا. شباب ما حد، ما حد. مف. ايوه سمعت صوت. Okay حصل المفتاح finally. Oh no! Okay هذا المفتاح، في صغيرين. مفتاح برج الحمل. يا ساتر على برج الحمل، شوف كيف شكله. Okay كذا لحظة. نومين نومين. Okay الامور طيبة، طفل صغير عادي ما في شيء. اسمع صوت قسما بالله. وين؟ Okay حصلنا مفتاح، حصلنا مفتاح at least. شباب ما جلس هنا. Okay وين انا؟ Oh no. اتوقع يسلم علي ولا شيء. الباب مغلق. لا كيف باب مغلق؟ رجاء علام. Okay فين انتو؟ والله وين؟ Okay اسمع صوت خطوات. Okay اتوقع هنا. Okay انا وين؟ انا وين؟ ما هنا حتى، ما هنا. لا okay ايوه هاتوا لي اياه. والله انه قشعريرة. ايوه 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 ايوه. Okay حلو، بدينا بالخبصة، بدينا بالخبصة بدري. يا اخوان وين اروح؟ ما كنا حلوين. لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. Okay. هنا في قفل. طيب وين اروح؟ فين اروح؟ شباب ما اشوف شيء. Okay. يا اخي هذا المفتاح ثور محفور على الباب. ما المفروض هنا؟ ما المفروض هنا يا جماعة؟ أوقف العمل اللي تم عمله وأغادر، ولكن لا أستطيع اللون. Okay. يعني هو يبشرني إن هذا البيت مسكون، على أساس إني أنا ما أعرف. أيوه أيوه. Okay، فين دلوقتي؟ لا يا رجال، يا رجال أنا جيت هذا المكان. ولا هنا، ولا الأماكن كلها جينا. ما أشوف شيء. الباب مغلق من داخل. جيته. أي مفتاح باغي؟ أي مفتاح؟ أيوه. ليش يمشي بطيء؟ أتوقع هذا المفتاح اللي حصلت. Okay okay فهمت. أسمع أصوات، أسمع أصوات. ما أحتاج إني أكبر. الباب مغلق من داخل. Okay أتوقع هنا. أهلا روبرت. Is that you? Where is everybody? ليش روبرت فزع؟ Wait, روبرت. Where are you going? روبرت تعال. What on earth is going on here? هذا الغراب. ما هذا الغراب يا شباب؟ الله، تم فتح الباب. Okay، لو سمحتم من غير فجعات. Okay، في كود. لا لا. المصباح اليدوي. Okay، وين المصباح؟ Okay. Huh, there's a number written on the wall. في number. Well, the other numbers have been erased. يقول لك ان الارقام ممتسحه. Oh, and that's a padlock. Maybe it's connected with the lock code that I found on the door. والله. But who drew this? And why? And why, yes. الله الله الله. ايوه. Press left. And button. سوي. نعم. لا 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 لا. ايه ده؟ ايه ده؟ يا طيب. قسم بالله ما اروح. لا. لا. عم تضرب راسك ليه؟ عم تضرب لاصق ليه؟ حاجيني يبا. Robert! Robert, روبوت what's wrong with you? روبوت Robert, وين؟ answer me. رد علي. شباب كيف اروح ولا ايش؟ روبرت رد عليه. لا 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 لا، ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده يا اخوان؟ لا اله الا الله. Get out from here. Please ركض. Please get out ركض. افتح. لماذا مغلق؟ أرجوك. أرجوك يا روبرت. دعني وشأني. إيبو. لا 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 لا. لا يا حبيبي. والله حرام. من نسقة إلى نسقة. لا لا لا، أمور طيبة، أمور طيبة. شباب كيف؟ الشردة، الشردة يا رجال. كيف أركض؟ صدمة، إنه صدمة يا. أوكي. لا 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 لا. اركض. وين الباب؟ ايوه هذا الباب، هذا الباب. ادخل ادخل. ايوه ايوه. طيب اتوقع كذا خلص. والله اسمع صوته شباب، قسما بالله اسمع صوته. لحظة شوي اخزن اخزن. ايه لا من داخل يا حبيبي. ايوه سكر. لحظة شوي اخزن شباب. ايه تطبيق عشان يعني for safety. اسمع صوته. Where are you؟ شباب والله لا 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 لا، ما اتفقناش على كده. ايوه هنا ندخل حمام شويه، ندخل حمام، احتاج حمام سريع. أيوة. في شيء؟ اوه وش هذا؟ Okay okay، حصلت على رقم. اسمع صوته شباب، اسمع صوته. لا لا ما اريد ارجع للمكان. اسمع صوت. Okay لا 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 لا. ال torch، ال torch، بطاريات، ماكو بطاريات. ايوه بغيت بطارية. روبرت بطارية، بطارية. طيب ليش تصرخي؟ ليش؟ لا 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 لا، مكان مظلم، مكان مظلم شباب. الباب عالق. Okay شوف شوف شوف، ليش كل هذا الصريخ؟ ليش هذا الصريخ؟ ايوه ايوه، علامة، هذه علامة يا شباب والله العظيم. ما ناقص بطارية شباب. ايوه، بطارية لو سمحتوا، بطارية. Excuse me، بطارية. ما في بطاريات. أحس إنه في أي لحظة، قسما بالله في أي لحظة. ايوه، هذا. ايوه، لا يبدو ان هناك شيء يستطيع ايقاف هذه المرأة الشيطانية ونحن محاصرين. Okay، انشاء منطقة منيحة، هذا لا يستطيع. وين هذه المنطقة يعني؟ Okay، حصلنا منطقة ثانية، حصلنا منطقة ثانية آمنة. Save يا عمي. ايوه، انني مرعب، اني مرعب. بطارية. ايوه، يتقدم العمل بالبطء شديد. بطارية. ايه، هذا المكان اللي فيه الطاولة تشقلب. زين، بطارية. طيبين، هذا الباب ما فتحناه، لا فتحناه، فتحنا هذا الباب. الباب مغلق، الباب مغلق. ايوه هنا اكيد بيستلموني تو. وين بطارية؟ تحت ما في بطارية، ما في شيء. قسم بالله اسمع اصوات. بطارية. Okay يا اخي، هذا الحجر اللي وراني هذا. ايوه، شوف الكتكوتة. والله اني سمع صوت. موجودة فوقي. البطارية بهلكنا. شو ذا البيبان اللي ما وش برج السيزان هنا؟ اجيب لك ذا المفتاح هنا. الباب يفتح. Okay، هذا رجعني. بطارية يا جماعة. ايوه اهو، ايوه سمعت صوت. زين، كيف بطارية له؟ كيف الخطة؟ Okay. كيف ابدل البطارية؟ ايوه هذا المكان، هذا المكان العجيب. ركزوا معي، ركز يا ولد. اشارة. ايوه. كم الرقم كان؟ 3 8 8 9 3 8 8 2 3 8 8 2. ايوه كده اهو. هذا وش؟ هذا برج الثور. يا الثور انت. Okay ما بقى لنا شيء، ما بقى لنا الكثير. حصلنا على اغلب الاشياء. طبعا هذه عبارة عن تقوم بمهام والله العظيم مفزعة. بطارية excuse me. اركض اركض يا ولد. Anyone here? Okay. بطاريات. رأيت ذلك أيضا، هذا المرأة الغامضة التي يتحدث عنها الجميع. كانت هناك مرات تمثيل الشر. طبعا هو هذا الباب اللي نحتاج ان نفتحه، هذا اللي جالسين نجمع فيه ال password. Okay الحين حصلنا مفتاح، فوش اللي علينا نسوي؟ ايوه كده اهو. ايوه عشان نشوف. Okay ايوه بدينا. ايوه ايوه لا بطارية سريعة يخلص. ويش انت مسكر؟ وش تسوي؟ من وين طلعت لي هذه؟ خلاص انا ميت. لا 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 لا. حاول مرة أخرى، لقد مت. من هين طلعت لي؟ ما كنا حلوين. A few moments later. جبنا المفتاح. ايوه الحين وش بيصير هنا؟ شنو هذا؟ ايوه ايوه okay تمثال حلو عادي. والله العظيم ما تعجبنا ذا الحركات. ما تعجبني هذا الحركات. ليش ما يفتح؟ غريب. هذا خذ فلق. ايوه هذا last one. Okay امور طيبة. عادي حلوين. What's that? Damn it, man. Okay حصلنا على 4 ارقام. Okay الحين احتاج اروح افتح ذاك الباب وهذا. خلينا نروح خزن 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 اول شيء شباب عشان ما يضيع علي. ايوه، الحين الامور سلوكو. ايوه، وين انت؟ Okay، وين الباب؟ والله العظيم اسمع صوتها. ايوه، هنا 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 هنا. Let's go. Yo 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 yo، اسرع اسرع اسرع. Yes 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 yes. ايوه، الحين password. ايوه، رمز غلط. كيف رمز غلط لو سمحت؟ اسرع. كان 7. ليش غلط؟ Okay، 7 3. نجرب. ليش غلط؟ نجرب 7 5 3 7. Come on man. 7 5 3 6. Are you serious nigga? 7 5 3 6. 2000 years later. طيب يا شباب، من بعد محاولة الزرليون 6 2 4 7. Finally. خلينا نسكر باب شباب، نسكر باب عشان ما تجينا المشعوذة. طيب يا جماعة، لغاية هنا انهي حلقتي لليوم. اتمنى ان عجبك الفيديو، بصراحة استمتعت كثير وفتحت بيبان لين ما قلت بس، ولكن ترقبوا الحلقات القادمة من ذا اللعبة مرة اخرى. ولحد هنا انا اترككم، فمان الله، سلام.